صباح الخير يا جماعة، ازيكم عاملين ايه؟ اوبو ايه 77 اس. كتير جدا من المراجعين استعرضوا التليفون ده. بقول لكم ايه رأيكم نستعرض التليفون ده بطريقة تانية؟ نشوف الشاشة بتاعته اخبارها ايه، نشوف امكانياته، البروسيسور بتاعه عامل ايه، الكاميرات بتاعته تستاهل، طب سعره اخباره ايه؟ ينفع اشتريه دلوقتي بالذات في غلو الاسعار اللي بتشهدها عندنا البلد وقلة سعر الجنيه قصاد الدولار؟ يستاهل الثمن اللي هنعلن عنه ولا هنعرفه في اخر الحلقه ان شاء الله باذن الله. يلا مع بعض نستعرض التليفون ده ونشوفه حته حته ونشوف مواصفاته ومميزاته وعيوبه كمان. نستعرض مع بعضنا النهارده التليفون الرائع اللي من شركه اوبو اللي منزلاه بسعر كمان رخيص، وهو اوبو اي 77 اس. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا خير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. كتير جدا من المراجعين لما شفت الفيديوهات بتاعتهم وهم بيراجعوا التليفون اللي معانا النهارده اوبو اي 77 اس، لقيتهم بيتكلموا عن مواصفاته وعن امكانياته وعن حاجات كتيره جدا فيه. ولكن يبقى شيء لحضرتك عزيزي المشاهد، وهو ان انا احطك على الطريق الصحيح. هل التليفون ده يستاهل الثمن اللي بيتعلن عنه ولا لا؟ وهل يستاهل ان حضرتك تقتنيه او تشتريه ولا لا؟ ده هنعرفه ازاي؟ لما نبتدي نشرح التليفون حته حته بالتفصيل ونشوف امكانياته، الشاشه بتاعته اخبارها ايه، كاميراته تستاهل، طب بطاريته، نظام الشحن بتاعه سريع ولا ايه. كل ده آه هنعرفه النهارده في الحلقه بتاعتنا واحنا بنستعرض التليفون اللي معانا النهارده. حته حته كده هنشوف اوبو اخبارها ايه مع التليفون ده وايه اللي اتغير فيه. هل في حاجات تانية استحدثت ولا لا؟ التليفون يستاهل ولا لا؟ الامكانيات بتاعته جميله ولا لا؟ هنعرف ان شاء الله كل ده مع بعض النهارده، وهدي لحضراتكم معلومات بسيطه تقدر من خلالها تقرر اذا كنت عايز تشتري التليفون دوت ولا ما تشتريهوش وتتنقل لبراند تاني او نوع تاني من التليفونات. قبل ما هبدأ زي كل مرة مش هنسى أوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف أسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة عن المعدات، ولو عجبتكم حاجة اشتروها دعما للقناة. يلا مع بعض نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهاردة وهو اوبو اي 77 اس. يلا بينا. طيب التليفون أعلن عنه 5 أكتوبر 2022، ابتدى يطرح للبيع 7 أكتوبر 2022. حتى الآن لم ترد أي معلومات إمتى هيطرح للبيع في الشرق الأوسط أو في مصر، ولو إن الإشاعات بتقول إن هو هيطرح في مصر على شهر ديسمبر إن شاء الله. أبعاد التليفون 163.8 في 75 في 8 ملم، أبعاد كويسة وجميلة. الوزن بتاعه 187 جرام، برضو كويس وجميل، و190 اللي ظهره هيبقى جلد. التليفون دوت من قدام ازاز مدعم او محمي بجوريلا جلاس من النوع الثالث. الفريم والظهر هيبقى من البلاستيك او الظهر هيبقى من الجلد اللي من نوع الايكو، ده في اللون البرتقاني. التليفون بيدعم ان انت تحط له شريحتين اتصال، نازل بمعيار اي بي 5.4 المضاد للاتربه والميه، ولكن مش باقصى معيار، بحيث ان هو يستحمل الميه بس مؤقتا مش على طول، ويستحمل الاتربه. الشاشه بتاعته هتبقى من النوع الاي بي اس ال سي دي، الريفريش بتاعها او التردد 90 هرتز. النتس بتاعته بيوصل ل 600 نتس. كويس، شاشه حلوه ولو انها مش اوميليد ولكن كويسه. مساحه الشاشه 6.56 انش، كبيره. نسبه الاستحواذ 84.2%. ريزولوشن الشاشه 720 في 1612 بكسل بقوه 269 بكسل لكل انش او بكسل بير انش. نيجي بالنسبه للسيستم، هيبقى من نوع الاندرويد 12،
مطعم بالواجهه الكالر او اس 12.1، كويسه وجميله، وانا اصلا بعشق الواجهه دي لانها اروع واجهه ده من وجهه نظري حتى الان في الموبايلات. نيجي بالنسبه للبروسيسور، هيبقى مدعم من شركه كوالكوم، طبعا هيبقى سناب دراجون 680، ده ال4 جي. المعتمديه بتاعته هتبقى 6 نانومتر، حلو كويس. ده طبعا اوكتا كور او ثماني النواه زي ما احنا عارفين. الاربع انويه الاقويه بقوه 2.4 جيجا هرتز كيريو 265 جولد، ده المسمى بتاعها. والاربع انواع الموفره للطاقه بقوه 1.9 جيجا هرتز كويريو 265 سيلفر. الجي بي يو او وحده الرسوميات من النوع الادرينو 610. نيجي بالنسبه للميموري، كروت الميموري بينزل بكارت ميموري او يتركب فيه يعني كارت ميموري بيوصل ل 512 جيجا بايت. تليفون بينزل نوع واحد او كاتيجوري واحد فقط، 128 جيجا بايت دي المساحه الداخليه من النوع اليو اف اس 2.2 برامات 8 جيجا بايت رام. الكاميرات في الظهر في بروز خفيف جدا، شكله شيك مطعم باللون الاسود والذهبي كده او اللميع. كاميرتين فوق بعض بجانبهم الفلاش. الكاميرا الرئيسيه بقوه 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، دي عريضه بتدعم البي دي اف والاو اي اس. الكاميرا الثانيه دي ديبث او عزل 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. التليفون او الكاميرات بتدعمها ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. الفيديو التصوير بتاعه 1080 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي، فهي في المنتصف في الاعلى بقوه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.0، دي عريضه بتدعم تصوير بانوراما، والفيديو لغايه 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. الصوتيات او السماعات فجايه رائعه جدا، استيريو، سماعه بالاسفل وسماعه بالاعلى، ودي حاجه حلوه وميزه جميله. وبيدعم تركيب الجاك او هناك او يعني في فتحه للجاك 3.5 ملم. وحدات الكوميونيكيشن رائعه، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث بفيرجن قديم شويه 5.0، الجي بي اس دول باند رائعه، الان اف سي موجود، الراديو مش موجود ومفيش انفراريد، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للبصمه، فهي جانبيه في زر الباور، والسنسورز الباقيه موجوده. البطاريه 5000 ملي امبير من نوع الليثيوم، وكلام الشركه بيقول ان هي بتقضي معاك 3 ايام او يومين ونص على الاكثر. الشاحن السريع اللي معاه 33 واط، بيشحن 100% في 70 دقيقه بالظبط. الالوان اللي نازله منه هو الاورنج في اللي هو ظهره جلد، والبلاك او اللي شكله ستيريو بلاك اللي شكله شيك قوي زي ما انتم شايفينه في الصور وفي الفيديوهات. التليفون المقدر بتاعه سعره 220 يورو، يعني بالمصري 4400 جنيه وقت تصوير الحلقه دي. اقل تقريبا سعر موبايل بالامكانيات دي. صحيح ان البلوتوث مش احدث حاجه، تصوير الفيديو مش احدث حاجه، الكاميرات مش كتيره، مش 3 مثلا او 4، الشاشه مش اموليد، ولكن المواصفات الرئيسيه من قوه تليفون او اداء بروسيسور او اداء رامات او شياكه او بطاريه او شحن سريع يبرر ويخليك او يخليه يستاهل السعر ده. بل بالعكس انا بقول ان السعر ده في قلب الغلو ده قليل جدا عليه. يا رب التليفون ده يطرح في مصر، ولو عرفنا ان شاء الله اي اخبار هنحاول نخاطب الشركه تدينا تليفون نعمل له انبوكسنج وريفيو لحضراتكم. يا رب تكون المعلومات البسيطه افادتكم وخلتك تقدر تقرر هل تشتريه ولا من عدمه. ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره، وان عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماعكم، والسلام عليكم.